بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أهلا بكم حبايبي في قناتكم قناة البيت الدافي. بقالنا فترة طويلة ما عملناش غدا مع بعض. تعالي نعمل الغدا بتاعنا النهاردة. غدا سهل وبسيط جدا وهينفع معاكي بقى لو انت عندك عزومة، لو انت ان شاء الله في العيد الكبير تقدري تعمليها. في المناسبات الحلوة تقدري تعمليها. نعمل النهاردة صينية الرقاق بطريقة سهلة وبسيطة، وهنعمل فرخة صينية في الفرن جميلة برضو وتوفر عليكي كتير. ولو انت حباها بقى واخدة طعم الشوي وطعم الفحم والكلام ده، نشوف هنعملها ازاي مع بعض. تعالي بينا ندخل على الفيديو بتاعنا. اول حاجه طبعا انا كان عندي كيس شوربه. الشوربه دي في البيت كنز يا جماعه، اوعي يكون عندك كيس شوربه وتفرطي فيه. لو انت بتسوي محشي هتحطي عليه الشوربه هتبقى تمام. لو انت بتعملي كيس ملوخيه ماشي، ممكن تستعمليها، تعملي شويه لسان عصفور كده جنب الاكل، هيبقوا حلوين جدا. المهم الشوربه دي كنز، اوعي تفرطي فيه. المهم عندنا صينيه الرق بتاعتنا وعندنا الشوربه هنسخنها كده على النار. اخدها، انا محتاجه الشوربه تكون سخنه. لو الشوربه بتاعتك بالذات بتاعه الرقاق مش دسمه، حطي عليها مكعبين زبدة او معلقة سمنة بلدي حلوة كده. حطيها عليها على النار، هتطلع معاكي حلوة جدا، وهتبقى مخليه الرق بتاعك دسم. الرق من الحاجات اللي بتحب الشوربة تكون سمينة او تكون دسمة شوية. طبعا انا عندي ربع كيلو لحمة مفرومة كان في التلاجة متعصج، هنعمل منه صينية الرقاق. ما شاء الله هتبقى طعمها حلو جدا وهتكفي وتوفي. حابة تبشري عليها بصلاية كمان وتزوديها شوية ماشي، ممكن تحطي عليها جزراية حلوة قوي برضو. معلقتين عصير طماطم هتبقى حلوه معاكي. تعالي كده بينا نشوف الرق بتاعنا هنعمل فيه ايه الاول. وعلى ما الحاجه بتاعتنا تسخن على النار تعالي نشوف احنا هنعمل ايه مع بعض في الفيديو. اول حاجه طبعا انا فتحت الورقه بتاعت الرقاق كده. الرقاق بيبقى معمول على الوش، في وش جزء منه بيبقى متحمر، والجزء التاني بيبقى مسح عادي كده مفيش فيه حاجه. احنا كل شغلنا هيبقى على الجزء اللي هو شايفه الجزء اللي قدامنا. ثواني كده نفتح بس الورقه ونظبط الدنيا كده. طبعا بيبقى فيه رق مكسر مفيش مشكله خالص، انت كده كده بيتسوى معاكي وهتشوف هيطلع معانا ازاي. انا اصلا الورق بتاعي حلو ما شاء الله مش مكسر ولا حاجه، بس انا في الصينيه طبعا هحتاج ان انا يعني اكسره عشان اكفي الصينيه. شايفه الجزء اللي قدامك ده الجزء اللي احنا هيبقى مواجه لينا او هيبقى قدامنا على طول. هنرص بالطريقه دي. تعالي بينا بقى على ما نشوف الشوربة بتاعتنا ونشوف الدنيا فيها ايه على البوتاجاز كده، وهنرجع تاني نشوف هنعمل ايه. تعالي على ما نشوف الشوربة لسه ما سخنتش، تعالي بقى نشوف البصلايه بتاعتنا ديت. هنعمل تتبيله حلوه قوي للفرخه، هنعملها في صينيه في الفرن. لو ممكن تعملي الفرخه لوحدها، ممكن تعملي صينيه الرق لوحدها. عندك مثلا ضيوف وعندك حاجه محتاجاها تقدري تعملي الاتنين مع بعض، مفيش فيها اي حاجه خالص. خدت بقى فلفلايه، وخدت فلفلايه حراقه، ومعايا بصلايه، وكمان ده جزء من الفلفل الحراق كده كان عندي برضو حطيته. ما ترميش حاجه وما تهدريش حاجه. كل اللي بترميه دلوقتي في الوقت ده ما عادش حد بيرمي اي حاجه خالص، كل حاجه لازم تلميها وتوفريها. لو فايضه حتى عندك نص فلفلايه كده ولا حاجه حطيها في الفريزر هتحتاجيها. معايا كمان نص طماطميه كمان اهوت، ومعايا كمان دي توابل باب الشام اللي الفراخ المشويه بتبقى تحفه. التوابل دي يا جماعه كل توابل باب الشام بصراحه انا بحبها جدا. بتخلي ريحه الفراخ المشويه طعمه وجميله وريحتها حلوه قوي. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اجمعين. انا باخد من الكيس كده وبرضه بقفله تاني بالمشبك وبحطه في التلاجة عندي علشان ما يجرالهاش اي حاجه. التوابل دي جميله جدا بتخلي ريحه الاكل حلوه، سواء بقى توابل اللهم صل على النبي، السبع بهارات السوريه طعمه جدا في الاكل وانتوا عارفين ان انا بحبها جدا. اللهم صل على النبي، التوابل السمك بتاعتهم حلوه قوي برضه. المهم حطيت معاها نص كمان نص ليمونه علشان تخلي ريحه الفراخ بتاعتنا حلوه. وهحط كل المكونات دي مع بعضها كده وهنخلطها مع بعضها خلط كويس جدا ونفرميها فرم ناعم، وهننزل بيها على الفرخه. اهم حاجه طبعا تكون الفراخ بتاعتك مغسوله غسيل كويس ومفيش فيها اي زفاره. بتغسلي بالدقيق وشويه غسيل الفراخ بالدقيق وشويه ملح وشويه اللهم صل على سيدنا محمد، شويه جنزبيل. لو عندك جنزبيل مطحون كده حطي عليها كمان. قطعت معاها بقى بصلايه وانا بسويها على العين بتاعه البوتاجاز من فوق. دي الفرخه بتاعتنا بعد ما اتبلت واتظبطت هنحطها بقى على النار ونشوف احنا هنعمل ايه في صينيه الرق الحلوه بتاعتنا دي. جبت طبعا الشوربه حطيتها في صينيه علشان اقدر ان انا اسخن انزل فيها الرقاق، ابل فيها الرقاق يعني. وبدات بقى اخد كده من الرقاق وافرد في الصينيه بتاعتي. الرقاق حلو جدا يا جماعه والله العظيم يعني. تحسيها كده اكله كلها خير ما شاء الله يعني.
نزلت بقى الشوربه بتاعتنا كده وهي سخنه، خلي بالك كمان، فهو طبعا مش بيستحمل. بس اللي بتقطع ده مفيش مشكله منه خالص. انت رصي وظبطي الورق بتاعك ووزني الصينيه بايدك، هتطلع معاكي حلوه جدا ان شاء الله. ابدأي بقى رصي الورق بتاعك، رصي على الجزء اللي هو اللي في الوش ده عادي جدا، هتطلع معاكي حلوه. وسويها، سوي الاطراف بتاعتها على قد ما تقدري. الصينيه دي بصراحه ولادي بيعشقوها جدا، صينيه الرقاق دي بصراحه. وتقدري كمان تعمليه باللبن، وتقدري تعمليه بالسكر، بيبقى حلو قوي برضو. بس بصراحه احنا يعني واخدين عليه ان هو الرقاق باللحمه. بنحب الرقاق باللحمه اكتر حاجه يعني. وفري بقى في الحاجات اللي تبقى عندك في البيت، معلقتين لحمه مفرومه كده، جايبه نص كيلو، وفايض عليكي حاجه. عصجيهم وعينيهم عندك، هينفعوا في يوم يكون في محتاجه شغل او محتاجه حاجه تعمليها. حاجه من هنا على حاجه من هنا تمشي يوم. تعملي صينيه مسقعه، تعملي طاجن باميه في الفرن، تعملي حاجات من دي. كله بيمشي يا جماعه، ونمشي الدنيا ونمشي الايام، مش لازم نقف على حاجه معينه. كلنا يعني اللهم لك الحمد، البيوت كلها ماشيه بستر ربنا، والله هي مش ماشيه بشطارتنا، هي ماشيه بستر ربنا. فندعي كده ان ربنا يسترها معانا ومع اولادنا ومع ازواجنا بالخير كده يا رب ان شاء الله، ويبارك في الرزق اللي بيجي لنا. البركه يا جماعه اهم حاجه، والله العظيم ما تنزعوش البركه من بيوتكم. اكتر حاجه تزود لك البركه الصدقه، لما تطلعي صدقه بنيه ان ربنا يبارك لك في حاجتك، صدقيني الحاجه بتزيد ما تعرفيش ازاي. بركه ربنا غير كل شيء فعلا يا جماعه، والله العظيم سحر ومجربه. ان البركه دي سبحان الله، لما بيكون عندك بركه في رزقك وفي ولادك وفي بيتك وفي زوجك، بتلاقي الدنيا سبحان الله ماشيه معاكي ازاي ما تعرفيش. كلنا ماشيين بستر ربنا، مش ماشيين بشطارتنا. بس استعيني بالله، استغفري كتير، قولي يا رب. يعني احنا ملناش غير ربنا، الاول والاخر ملناش غير ربنا، هو المستعان على الغلا اللي الناس فيه والحاجات اللي الناس فيها. في كمان يا جماعة الأيام دي طبعا الموسم بتاع تخزين البصل وتخزين الحاجات دي، البصل غالي جدا برضو الأيام دي. عايزين برضو تقدري تجيبي لك 2 كيلو ولا حاجة، وجهزيهم عندك، ظبطيهم كده 5 كيلو. كل الحاجات دي حلوة وبتنفع في البيت يعني. أنا جبته مرة، البياعة بتقول لي كان ب8 جنيه يوميها، قلت لها ياه، طالع ب8 جنيه؟ قالت لي طب استني الأسبوع الجاي هتشوفي بكام. فعلا الأسبوع اللي بعده جبته ب20. فهاتي لك حبة حاجات كده وعينيهم عندك في البيت هينفعوا. خلصت بقى نص الكمية، وخلي الورقات بتاعتك كلها متساوية كده، خدت نص الكمية والنص التاني هعمله بعد ما احط اللحمة بتاعتنا ان شاء الله. في تكة كمان يا جماعة، لو انت مثلا عندك نص معلقة بيكنج باودر ولا حاجة، تقدري تحطيها على على الشوربة بتاعت الرقاق وانت بتعمليها كده، هتخلي الرقاق بتاعك متشرب وهاشش من بعضه كده وحلو. انا مش بحطها، انا بستكفي بصراحة بالزبدة، الزبدة بتبقى معايا يعني بتخليه حلو. مش بحتاج ان انا آه، مش بحتاج ان انا احط بيكنج باودر يعني، طالما حاطه زبدة، الزبدة بتخلي الرق معايا حلو، والشوربة لما بتكون دسمة بتخلي الرق معاكي جميل. قطعت بقى الصينية بتاعتنا، تعالي نشوف احنا هنعمل ايه. جبت بقى بضاية، هحط مع البيضة كمان شوية لبن حلوين كده، ملح، فلفل اسمر، توابل لحمة لو انت عايزة تحطي. قلبي بقى كل المكونات دي مع بعضها كده. طبعا الشباك كان مفتوح، دخلي دبانة يعني غلسة قوي، عمالة من ساعتها تحوم عليا. المهم عملت بقى نزلت كده كوباية لبن حلوة كده على البضاية، وربيتها رب كويس جدا. وحط عليها بقى كمان ملح وفلفل اسمر كده، وشربي شربي الرقاق بتاعك. اللبن ده سبحان الله بيخلي الرقاق بتاعتك حلوة كده. ولو عندك شويه شوربه كمان تقدري تضيفيهم قبل ما تحطها في الفرن بقى في البوتاجاز، سيبيها شويه كده بره قبل ما تحطيها، هتطلع معاكي حلوه جدا. يعني مش مستعجله عليها ولا حاجه، تقدري تحطها شويه عندك كده، هتطلع معاكي حلوه جدا. جبت طبعا مكعب الزبده كده، وقطعت شويه مكعبات صغيرين كده على الوش، طلعت الوش بتاع صينيه الرق تحفه. هتشوفي معايا دلوقتي وهي في الفرن. آم، اكله سهله وبسيطه ومش بتاخد مننا وقت، والولاد بيحبوها يعني. كملت بقى حبة الزبدة، الفرن بتاعنا سخن. طبعا الفرخة على النار بتستوي من فوق، انت نسيتي الفرخة طبعا اللي احنا حاطينها على البوتاجاز.
اتشغلنا في الأسعار واتشغلنا في الرقاق ونسينا الفرخة اللي على البوتاجاز، يا أختي! تعالي نشوف الفرخة بتاعتنا بقى على النار كده، ادي صينية الرقاق اهي طلعت من الفرن، شايفة الوش بتاعها جميل ازاي، والفرخة بتاعتنا جميلة ما شاء الله استوت برضو، حطيت الوش بتاعها كمان يتحمر كده تحت الشواية. شايفة الصينية والله الكاميرا ظلماها، الكاميرا بتاعت التليفون ظلماها والله. هتطلع معانا ما شاء الله. شوفي بقى لو انت حابة الرق بتاعك يطلع مقرمش، غطي الوش بتاعه كده شوية بكيس نايلون نضيف، وافتحي الكيس كده وغطي الصينية بتاعتك. لو انت عايزة الرق بتاعك يكون طري وحلو كده ومقرمش بنفس الطريقة كده. طلعت معانا الفرخة وطلعت معانا البطاطس، وعملت شوية رز ابيض كمان، وده الرق بتاعنا بألف انا وشوفها الكل يجرب الطريقة وتعجبه.